صلى الله عليه وسلم وهو يقول: لا إله إلا الله إلا للموت نسكات، لا إله إلا الله إلا للموت نسكات، لا إله إلا الله إلا للموت نسكات. ولقد خلقنا ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ قول إلا لديه رقيب عتيد وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد.